في شخصه كل معاني التضحيات والإيمان والصبر والثورة والغيرة. فتعالوا لنركب معا قاربا ونبحر في بحره مع الأستاذ الفاضل عبد الزهراء المولاني. فاستبقوا بالصلاة على محمد وآل محمد. الصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المخلصين وبه تعالى نستعين. آبائي الكرام، إخواني الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباركين بهذه الليلة وبهذا الشهر وبهذا المحفل الذي أسأل الله سبحانه وتعالى ببركته أن يدخل النور في قلوبنا إن شاء الله. إخواني الأعزاء، هذه وقفة في هذه الليلة المباركة مع علي بن أبي طالب مع أولاده. أيها الإخوة، كثيرا ما يدور النقاش في مواقف من مواقف حياتنا حول مفهوم التشيع وحول النجاة يوم القيامة. فبعض الإخوة يقول نحن إن شاء الله بعد أن يتناقلون الأحاديث حول أئمة أهل البيت وحول الجنة وحول النار وحول مذهب التشيع وحول مذهب الآخرين، يقول لا شك ولا ريب أننا داخلون إلى الجنة، ونحن إن شاء الله في سفينة أهل البيت، فلا شك ولا ريب أننا معهم، وبالتالي لا نخاف من شيء. ويأتون بالأحاديث الكثيرة التي تؤكد ذلك، ومن ضمنها حديث الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: حب علي حسنة لا تضر معها سيئة. وعلى هذا المنوال نمشي دائما في مجالسنا، ونحن نؤمل ذلك لا شك ولا ريب، وعندنا اعتقاد شديد أيها الإخوة أننا سننجو ببركة أهل البيت سلام الله عليهم. ولكن هذا الكلام يحتاج إلى تفصيل وإلى توضيح أيها الإخوة. سنأخذ روايتين، رواية عن الإمام أبي الجواد المحمود صلى الله عليه، ورواية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حول هذا المعنى. طبعا لما كنت أقرأ أعجبتني هاتين الروايتين، فأحببت أن أشارككم في فهم هاتين الروايتين. الرواية الأولى قال الإمام الرضا عليه السلام عنه عن أبيه عن جده عن الإمام الباقر عليه السلام أنه قال لخثيمة، أحد أصحابه الإمام الباقر، قال لخثيمة: أبلغ شيعتنا. واضح أنها رسالة يحملها الإمام إلى شيعة أهل البيت، والإمام يعلم أنها ستأتيكم وستأتي شيعته في كل مكان. قال: أبلغ شيعتنا أن لا نغني عن الله شيئا. أبلغ شيعتنا أن لا نغني عن الله شيئا. لكن إمكانية ما أدري إمكانية إغلاق الباب بحيث الإخوة اللي في الخارج إذا ممكن بهدوء دخول إلى داخل المأذن الله يهديكم، كلمة ربما كلمة بسيطة تحيي سامعها بعد الموت وربما قبل الموت. لا بأس بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. يقول الإمام الصادق عليه السلام لأحد أصحابه: تجلسوا وتتحدثوا؟ قال: نعم يا ابن رسول الله. قال: إني أحب تلك المجالس التي فيها ذكرنا. علموا الناس محاسن كلامنا، فإنهم لو عرفوا محاسن كلامنا لاتبعونا. فلذلك كلمة بسيطة من الإمام سلام الله عليه هذه قد تكون نافذة لجذبة إلى الله سبحانه وتعالى تهاجر بها وتصيبك نفحا من نفحات الله سبحانه وتعالى، ولا ترجع بعدها إلى طريق أيها المؤمن معوج هنا أو هنا. الإمام الرضا سلام الله عليه عن الإمام الباقر يقول: أبلغ شيعتنا أن لا نغني عن الله شيئا، وأبلغ شيعتنا أنه لا ينال ما عند الله إلا بالعمل.
الإمام زين العابدين سلام الله عليه يقول له: يا ابن رسول الله، ما هذا البكاء؟ ما هذا الجزع؟ وما هذه العبادة؟ أنت ابن رسول الله صلى الله عليه وآله، فما هذا الخوف وما هذا الجزع؟ فكان يؤكد بالمضمون أن رسول الله لا يغني عني شيئا. وكان يقول الإمام الباقر عليه السلام: أعطني صحيفة عليه، فينظر فيها بعد الصلاة وبعد الدعاء وهو يبكي ويقول: أين نحن من عبادة علي؟ من هذا الذي يقول هذا الكلام؟ الإمام زين العابدين وسيد الساجدين، وهو عندما ينظر إلى عبادة علي بن أبي طالب يقول: أين نحن من علي؟ فلذلك الإمام سلام الله عليه يقول لشيعته: أكبرهم أنه لا ينال ما عند الله إلا بالعمل. وأبلغ شيعتنا أن أعظم الناس حسرة يوم القيامة من وصف عدلا ثم خالفه إلى غيره. يعني أعظم الناس حسرة يوم القيامة من عرف طريق أهل البيت، من عرف حديثهم، من عرف القرآن الكريم ثم عدل عنه إلى غيره ولم يطبقه، هذا تصيبه أكبر حسرة. وأبلغ شيعتنا أنهم إذا قاموا بما أمروا أنهم الفائزون يوم القيامة. بهذا أيها الإخوة حب علي حسن لا تضر معها سيئة. نقول نحب علي، ولكن حب علي هل هو مشاركة في الاحتفال؟ هل هو زيارة علي بن أبي طالب إلى النجف الأشرف؟ هل حب علي هو ذكره في كل مكان؟ حب علي أيها الأخوة هو التزام خط علي، سلوك علي، هذا هو حب علي. أحدهم يسأل علي بن أبي طالب عن صلاة الليل في الحديث الشهير، يقول: ما تركت صلاة الليل منذ أن عرفتها من رسول الله. فيسأله أحد الجالسين: ولا ليلة الحرير؟ يقول: ولا ليلة الحرير. علي بن أبي طالب الذي حمل الإسلام على كتفيه في كل معركة وبذل دمه في كل غزوة وفي كل سرية وأعماله ظاهرة بالعيان كله، هل كان يحتاج علي بن أبي طالب لأن يجهد نفسه أكثر من ذلك؟ لأن يقول: الذي ما تركت صلاة الليل منذ أن عرفتها من رسول الله؟ أو علي بن أبي طالب ذلك الرجل الذي يذهب إلى حفر الآبار في المزارع للمسلمين فيستقي منها العطاشة. علي بن أبي طالب هل كان يحتاج لأن يسهر الليالي بعد أن قدم ما قدم لخدمة الإسلام في عهد رسول الله؟ ورغم ذلك يعتبر علي بن أبي طالب هذا كله لا شيء، لأن معرفة الله غير محدودة. لذلك في الحديث الشهير: أول الدين معرفته، وكمال معرفته التصديق به، وكمال التصديق به توحيده، وكمال التوحيد به الإخلاص له، وكمال الإخلاص له نفي الصفات عنه. لاحظ هذه الكلمة: أول الدين معرفته سبحانه وتعالى. لذلك معرفة الله سبحانه وتعالى هي درجة أولى قبل معرفة الأئمة. نعم نحب الأئمة وإن شاء الله ببركتهم سندخل الجنة، ولكن لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وما الذي يحبه الإنسان؟ الوقت الثمين مما يحبه الإنسان، المال الثمين مما يحبه الإنسان، العمل الثمين مما يحبه الإنسان. هذا إن لم تنفقه في سبيل الله لن تصل إلى معرفة الله. لذلك أول الدين معرفته سبحانه وتعالى. هذه المعرفة هي التي تعرفك الرسول صلى الله عليه وآله، وهي التي تعرفك الإمام. لذلك الإمام الصادق عليه السلام يقول إلى أحد أصحابه، إذا أدركت الغلام أو عشت في زمانه فأكثر من هذا الحديث أو أكثر من هذا الدعاء. يقول له الإمام يعرفه ذلك، يقول: قل في ذلك الزمان: اللهم عرفني نفسك، فإن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك. اللهم عرفني نبيك أو رسولك. قال في الأولى قال نبيك والثانية قال رسولك. اللهم عرفني رسولك، فإن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك، فإن لم تعرفني حجتك
ضللت عن ديني. هذه المعرفة كما يقول السيد كمال الحيدري معرفة تراتبية، بمعنى أن كل كلمة كل معرفة تعتمد على التي تسبقها. لن تستطيع أن تهتدي إلى دينك ما لم تعرف حجتك، ولن تستطيع أن تعرف حجتك ما لم تعرف رسولك، ولن تستطيع أن تعرف رسولك ما لم تعرف الله سبحانه وتعالى. اللهم عرفني نفسك يا رب. لذلك هذه المعرفة مرتبطة. فالشيعة أيها الإخوة، ما الذي يفرق الشيعة عن بقية المذاهب الأخرى؟ هل يفرقون فقط في كلامهم؟ كثيرون هم الذين يتكلمون، كثيرون هم الذين يفاخرون بين الأمم أننا الفرقة الناجية، وأن الآخرين سيدخلون النار وفقا لحديث رسول الله: تفترق أمتي 72 فرقة منهم ناجية وكلهم في النار وفرقة منهم ناجية. نحن نقول نحن الفرقة الناجية. الفرقة الناجية نعم إن شاء الله أهل البيت صلى الله عليهم وأصحابهم وشيعتهم، ولكن بماذا يقول الإمام؟ وأبلغ شيعتنا أنه لا ينال ما عند الله إلا بالعمل. لذلك الإمام الباقر عليه السلام في رواية أخرى يقول: يا جابر أيكتفي من ينتحل التشيع أن يقول بحبنا أهل البيت؟ يقول لجابر الإمام الباقر: فقد تقولون نحب أهل البيت وتكتفون خلاص. الإمام الباقر يزجر جابر ثم يقول: فوالله ما شيعتنا إلا من اتقى الله وأطاعه. هؤلاء هم الشيعة. التقوى هي التي تعرف الإنسان بالله سبحانه وتعالى. اللهم عرفني نفسك. لذلك يعني عندما نأتي نقرأ في كتب الأقدمين زمن الشيخ حسين العلامة وزمن الشيخ يوسف، نرى أن تركيبة الناس مختلفة عن تركيبة الناس الآن، كلش مختلفة إلى الدرجة التي ترفضون في الحديث المشهور: حتى أن العبد إذا لم يصلي صلاة الليل يضرب. بل وأكثر من ذلك قرأت في بعض الكتب أنه من لم يصلي صلاة الليل لا يزوج. يروح يتزوج يسألون عنه: يصلي صلاة الليل ما يصلي؟ هكذا كانوا لهذه الدرجة. الحين جاء زمننا صلاة الليل صارت مختلفة، يعني صلاة الليل أكيد مختلفة ولا شك ولا ريب. لو خليت خربت كما يقال. هناك مؤمنون أبدان يحفظ الله سبحانه وتعالى عنا العذاب بسببهم، موجودين من آبائنا من أمهاتنا من شبابنا موجودين، ولكن الجانب الغالب على ذلك. زين، بعد الرواية الثانية عن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم عندما يقول صلى الله عليه وآله وسلم: اتقوا الله معاشر الشيعة. اتقوا الله معاشر الشيعة. يعني لاحظ رسول الله صلى الله عليه وآله يوجه الخطاب إلى الشيعة والذين يدعون أن مذهب التشيع هو مذهب قد ولد متأخر وهؤلاء واهمون. الرسول صلى الله عليه وآله هو الذي أسس مذهب التشيع. فإن الجنة لن تفوتكم. انتبه زين لهذا الحديث، حديث رسول الله صلى الله عليه وآله يقول: أيها الشيعة اتقوا الله معاشر الشيعة فإن الجنة لن تفوتكم. إن شاء الله داخلين الجنة أيها الشيعة، وإن أبقت فيها عنكم قبائح أعمالكم بتنالون الجنة، ولكن ربما تتأخرون عن دخولها. زين، الوقت اللي تتأخرون فيه عن دخول الجنة وين تروحون؟ تدخلون النار. كيف تدخلون النار؟ يقول: فتنافسوا في درجاتها. واحد من الموجودين سأل، لازم يعني يتبادر لدينا سؤال مثل ما يتبادر لدينا سؤال: فعلا ندخل الجنة؟ قيل: فهل يدخل جهنم أحد من محبيه ومن محبي علي بن أبي طالب؟ سألوا رسول الله صلى الله عليه وآله قال: من قدر نفسه وواقع المحرمات وظلم المؤمنين والمؤمنات وخالف ما رسم له من الشريعة، هذا يدخل النار. ومن الشيعة محسوب على التشيع. زين، جاء يوم القيامة قدرا طفسا. هذا اللي يظلم الناس واللي يقدر نفسه بالمحرمات يأتي يوم القيامة طفسا كما يقول رسول الله. ما معنى طفس؟ طفس يعني نجس والعياذ بالله، ذلك البعيد. والنجاسة مو شرط تكون نجاسة جسدية كما هو معروف، نجاسة معنوية يعني قلب نجس. هذا لا تصلح
إحسان. هذا دخلنا في نفس الجنة اللي فيها الأخيار النظيفين ويتمنوا كان يدعوا في شهر رمضان اللهم زوجنا من الحور الحسان. هذا الحور الحسان ما يكون واحد نجس، واحد قد تقدر بالمحرمات. زين وش يسوي في هذا؟ ولا الملائكة المقربين ما يريدون أن يقدموا صوره. لا تصل إلى هناك إلا بأن يطهر عنك ما ها هنا. زين؟ يعني ما عليك من الذنوب فيدخل إلى الطبق الأعلى من جهنم. وتعرفون إخوان المؤمنين أن جهنم طبقات. أدنى طبقة في الأرض، هذه أدنى طبقة لمن؟ المنافقين. إن المنافقين في الدرك الأسفل من جهنم. وبعدين احنا لنا ان شاء الله رايدين عنها ولا تصيبنا ان شاء الله نيرانها ولا دخان مالها باذن الله سبحانه وتعالى. لكن ذلك البعيد اللي يدعي التشيع ويسوء الامام سلام الله عليه ان ينظر اليه في كل يوم بعذاب، ينظر الى الامام، هذا الامام ما يريد يشوفه. حتى الامام الحجه يقول هذا سوى وجوهنا بين الائمه وبين الانبياء، هذا دخل النار. فهذا وين يدخل؟ في الطبقه الاعلى من النار، يعني فوق هنا. والنار اول ما اشتعلت النار صارت النار لونها احمر. اول ما خلقها الله سبحانه وتعالى اشتعلت فصار لونها احمر، ثم اشتعلت تغير لونها كذا 1000 سنه صار لونها ابيض، ثم اشتعلت فصار لونها اخر لون احسن صار لونها اسود. لونها اسود. هذا اللون بعد اعلى لون من درجات الحراره. انا ما شفنا النار طبعا لونها اسود، لكن هناك يقولون النار لونها زين. هذا دخلنا في النار مو لونها اسود ان شاء الله، لونها احمر بس. زين. فلما يدخل فيعذب ببعض ذنوبه، يعذب ببعض ذنوبه. الذنوب مغفوره اليه في الدنيا وذنوب لا زالت باقيه عليه فيعذب ببعض الذنوب. ومنهم من يصيبه الشدائد في المحشر. هذا الدور الثاني ما يدخل النار بس الصيبه شدائد في المحشر. زين. ببعض ذنوبه. هذا النوع الثاني من الشيعة. ومنهم من يكون ذنوبه اقل واخف فيطهر منها بالشدائد والنوائب من السلاطين وغيرها. يعني في الدنيا يجي له ظالم يلعب بحسبته، يعني يسجنه يضربه يجلده، هذا ان شاء الله يطهر ذنوبه بهذا المستوى. زين. ومن الآفات في الأبدان في الدنيا، يعني يصيبه مرض في الدنيا قبل أن يموت. كثير من آبائنا الكرام ضحوا عن الدنيا صابوا مرض، فهذا رحمة إلى آبائنا ورحمة لكل إنسان يصيب مرض قبل موته، لأن الله سبحانه وتعالى يطهره من الذنوب تبعنا هذه الرواية ليدلى في قبره وهو طاهر، يخرج إن شاء الله في يوم القيامة وهو طاهر. ومنهم من يقرب يقرب موته وقد بقيت عليه سيئة فيشتد نزعه فيكفر به عنه. هذا أقل القليل عليه فقط ذنوب بسيطة، فهذا وقت الموت تصيبه أشياء وقت النزع وبعد ذلك يطهر من ذنوبه. لذلك الإنسان ببركة هذه الرواية يعرف أنه يحب أهل البيت سلام الله عليهم، فحب علي الحسن لا تضر معها سيئة بالعمل أيها الأخوة. فما نكرر دائما الآيات والأحاديث التي تقربنا من أهل البيت إلا مقترنة بالعمل. لذلك علي بن أبي طالب عليه السلام وصل إلى هذه الدرجة من الدرجات العليا من القرب الإلهي، لم يصل إليها لأنه ابن عم رسول الله ولا لأنه زوج الزهراء البتول، وليس بينه وبين الله سبحانه وتعالى نسب، حتى يقول قولته الشهيرة لو كشف لي الغطاء لازددت يقينا. يعني وصل إلى حالة من حالات الكشف الإلهي الذي يرى فيه الجنة والنار. لذلك أحد أصحابه يقول أخذني علي بن أبي طالب إلى الجبانة، مرة رشيد الهجري ومرة كميل بن زياد النخعي، أخذني إلى الجبانة. فكان علي بن أبي طالب دائما يعني يخرج من النجف ويذهب يخرج من الكوفة ويذهب إلى ظهر النجف وهي جبانة الغريب. كان يقف على الجبانة وقت جدا طويل، أصحابه يملون فيجلسون يتعبون ثم يقفون يتعبون، وهو علي بن أبي طالب واقف ويتأمل في الجبانة. فيقول له إذا أردتم أن تصل
بعض ما يصل لهذا المستوى، لكن مثل سلمان الفارسي وصل لهذا المستوى. وتعرفون روايته عندما قال له الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أنك تكلم الموتى قبل موتك. وقد جاء نزعه أو جاءت الأيام الأخيرة من حياة سلمان الفارسي وقال أخبرني رسول الله أنني أكلم الموتى ولحد الآن لم أكلم الموتى، فأتوا لي بفراش واحملوني إلى الجبانة. فجابوا لي نعش وهو كلش مريض، حملوه إلى الجبانة وذهب إلى الجبانة، جلس في الجبانة فنادى قولته الشهيرة: يا أهل القبور يا أهل القبور، هل من متكلم، هل من كذا؟ وإذا بأحد الموتى يكلمه في رواية طويلة معروفة: هل أنت مؤمن أم كافر؟ قال: بل أنا مؤمن. قال: ما الذي دهاك وما الذي حدث لك؟ فأخذ يعدد كل المواقف التي تعرض لها من مصائب. قال: رأيت أشياء تشيب الرأس، أشياء تفجر القلوب. قال: وأنت مؤمن؟ قال: نعم وأنا مؤمن. إذا سلمان المحمدي الفارسي وصل إلى حالة من حالات الشهود، حالة من حالات الكشف الإلهي. لذلك الرسول عندما يقول له: سلمان من أهل البيت فراغ، أو لو علم أبو ذر بما في قلب سلمان لقتله فراغ، لأنه وصل إلى هذه الحالة. علي بن أبي طالب عليه السلام يقف في المقبرة فيقول: لو كشف لكم الغطاء ولو فتح لكم عن أعينكم لرأيتموهم حلقا يجلسون يتكلمون يتحاورون. علي بن أبي طالب عليه السلام كان يتعامل مع الأشياء المعنوية التي نراها الآن ولا نراها، كان يتعامل معها معاملة حسية، يعني كان يراها، يعني عندما ينظر إلى المقبرة يرى القيامة، يرى عاصفة القيامة. لذلك كان الإمام زين العابدين بنفس الدرجة. يعني يوم من الأيام الإمام زين العابدين سلام الله عليه وقف في الصلاة، تقول الرواية: فقرأ الفاتحة ثم وصل إلى قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأخذ يكررها فأغمي عليه، سقط. واحد يتأمل فيه: معقولة يعني كيف يعني يغمى عليه؟ ما هي هذه الدرجة التي أوصلته لحالة من الإغماء؟ فلما استيقظ سئل: كيف أغمي عليك يا ابن رسول الله؟ قال: قد رأيت المحشر. يعني الإمام عندما يقرأ هذه الآية يرى المحشر أمامه متجسد، يرى الخلائق قد حشرت ويرى الناس قد وقفت للحساب، يكشف عن غطاء، يكشف: كشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. ليس فقط في الآخرة، هذا السيد، هذا البعيد عن الله سبحانه وتعالى يكشف الغطاء متى؟ في الآخرة، وتتجسد له الأعمال كل شيء يشوفها أمامه. المؤمن يكشف له غطاءه في الدنيا قبل الآخرة، وليس عنده فرق بين الدنيا والآخرة، يصير عنده حالة من حالات المكاشفة. الإمام زين العابدين يرى هذه الأشياء فيقشعر بدنه، يصفر لونه. فالإمام سلام الله عليه كان يرى الأموات يجلسون يتحدثون. هذه الحالة كيف وصل إليها علي بن أبي طالب؟ نايم طول الليل، يعني كما يقول الحديث: يعني جيفة بالليل، حديث بالضبط يعني ذكر: جيفة بالليل بطال بالنهار، يتسكع من مكان لمكان، من دكان لدكان، من تلفون لتلفون، وما يطلع تلفون إلى الحجر، وش ميزاته وش كذا وش كذا. الآن هذا التلفون وظفة، أنت تقدر فعلا وظفة من أجل أن تصل إلى الله سبحانه وتعالى، تتصل به إلى السماء. إذا استطعت بهذا المستوى، نعم، لا حق التلفونات، وأي تلفون جديد روح جيبه، حاول قدر الإمكان ذلك البعيد. لكن إذا كان هذا التلفون في بيتك ما بيخليك حتى تصلي صلاة صحيحة وأنت قاعد، تبغى تسبح تسبيحة السلام أنت قادر، فاتح على الواتساب وتبغى تشوف اتصل لك وما اتصل لك. لذلك نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعرفنا نفسه، لأنه إن عرفنا نفسه عرفنا رسوله، وإن عرفنا رسوله عرفنا حجته. فأكثروا يا الإخوة من هذا الدعاء في آخر الزمان وفي زمان المهدي سلام الله عليه، فإن هذا الدعاء يدخل النور للقلوب ويهدي الإنسان إلى معرفة الله سبحانه وتعالى. إذا عرفت الله ستعرف الرسول، وإذا عرفت الرسول ستعرف الحجة، وإذا عرفت الحجة لن تضل عن دينك. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.